اليوم عملت لكم بشكوتو دياري زمني بالبرقدين. ما نحكي لكمش عليك الريحة والفيحه في الدار، راهو الريحة تعمل 66 كيف. عندنا كعبتين بيض باش نعملوا عليهم 100 غرام سكر وواحدة sucre vanillé، نخلطوهم مليح نذوبوا بالسكر، ومن بعد نزيد 100 مليلتر زيت ونزيد 100 غرام برقدين يكون مرحي بقشوره، نخلطوهم مع بعضهم. وتوا باش نزيد 500 غرام فرينة وباكو خميرة متاع جاتو، نبداو نلمو فيهم كي من هكايا، نصبوا بشوية الفرينة لين تتلم العجينة متاعنا. بشكوتو متاعنا ما يستحقش ماكينه، باش نعملو هوني كيما تشوفوا des boudins، والا تنجموا انتوما تطيبوه خبزه كاملة ومن بعديك تقصوها كيف تطيب. هوني قصيتها des boudins صغار، دهنت باصفر نتاع ضم ورشيت pistache. نجموا تبدلوا ال pistache بالجلجلين، ترصوا شوية بيديكم وتدخلوها لل four على 180 grade، طابلي اقل من 20 دقيقه. هوني قصيته وهو مازال سخون، وحبيت نوريكم من داخل كيفاش منمش بالبرقدين.